اه محمود. خالد خويا. ايه وين رانا؟ إمليل. الرحمن. انا ناكل. وليد parfait. انا ناكل. فيديو. يا خالد يا باشا. Il nous reste 170 mètres dénivelé positif. Avec 100 mètres. Affiché. Bibla. Say hello. Alta. Sommet de tout proche. Alhamdulillah. Le 4-4 2018. Dédicace les 20 hikers bien sûr. كامل les randonneurs تاع الجزائر، كامل les randonneurs تاع باتنا، les randonneurs de باتنا bien sûr. ال club هذا ان شاء الله اللي ما يديروش يجيو يديروا ان شاء الله. نجمو. Salut. خالد. تشي. تشي. في طاغية. السلام عليكم، معكم السيد كيفاش يسميوك؟ سيد مروان. مروان، واش دير مروان هناك؟ واش من بلاصة رانا فيها؟ الزاوية حنصال. زاوية؟ حنصال. الله يبارك. واش حاب تولي انت ان شاء الله في l'avenir؟ في المستقبل؟ ال guide. ال guide. مرشد سياحي. مرشد سياحي. شحال من مرة درت passage berbère؟ شحال؟ ما كاينش ليه الحساب. ما كاينش ليه الحساب قال. وانا بالك ماني راح نديرو. الله يبارك يا خويا، الله يبارك. وانت حبيبنا كيفاش يسميوك؟ محمد. محمد، واش تقرا؟ الخامسة. الخامسة. وانت؟ نور الدين. الله يبارك. واش تقرا؟ السبعة. الله يبارك. يا مالا نتلاقاو العام الجاي ان شاء الله. هادو ثاني des guides ولا؟ وانتم واش تخرجوا؟ انتم واش تخرجوا؟ انا بوليسي. تخرج بوليسي؟ الله يبارك. بوليسي بهاد العضلة. لا عنده. هو كي كبار يدير العضلات. وانت؟ ها؟ وانت دير ال guide؟ ان شاء الله. وين تدي الناس؟ وين تديهم؟ وين؟ passage berbère. زين. نديهم ندورهم في وين ما بغاو، وين ما بغاو. وين ما بغاو تديهم الجبل هذا، كاش يسميوه الجبل هذا العالي اللي هنا؟ أرودان. أرودان. شحال الارتفاع نتاعو؟ 9700. ما ليهش الحساب. بزاف. السلام عليكم. ما على بالي كاع. Passage بربير. يوغو وين رانا؟ Passage بربر. وين؟ يوغو passage بربر يوغو. Cathédrale.